Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعنا حبل دهان لو علكم دهان حاديركم من عالم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميديا حدش سوانكم قامن قاعد هنا مساهم نالنا ناي كل شيء عمد مستينا يزويس من أكل كوينكم كتقولوا سبسكرايب زي قولكم سبسكرايب قبروا لايكن شير نقولكم مجمروا وسمعته في الله لما أنتش لايك قبروا شير قبروا نمنتاي إن كم قال نسمع زلنا بتعم زوج نجر يو ناتدول حاديرو بزو أمريكا هذه نوع هاي زلوا جن 11 ساعات ب10 ساعات كخوني لله جن ليت ملو زي تسدد لنا نجار يلن بزو سلك سلز دول حد زين تدخمن نانتلو سلن نتفقه تسلكي إيروبلان مود سلز جورو ينبر زي تدول النجار زي تصحافة نجار يلن تأيتو فتيرو مقالة نبلة نانا مقالة دولنا لنا بحيث أرزبالة عمالات أسف حبلنا زدول لنا لده حد ساعات بيلو خدول لنا أيوتو ما أبتكرا يكون ريبورتس قبل لنا تقعد لاي تأيتو فتيرو زلو أما قلس لزلو بعلو فتا ما قلس لزلو بعيني رئيس لزلو هذي تمشون إنه وعوع زبل السبية زنهم قرتيت إن حيل خدول الكا إلنا له جن هانت قال جن زنجرني السلام خشع زرزر خشع زنجرنا ترجعوا بزح نجر مع نجر يلن هذه ترجعوا بزح نجر زور زلو نتجانا نيزرف زلو أتوم تفتير زنبرة زخون استوسن سراويت نافتو ناي بريزيدنت جزاهم محدار تجراي ناي تادس ورد مالتيو كيدم خيبم وخمس نور تو بالتهنسا يوت تنجيرنا زلوا بخالتون بزحات التصحيف اللي زلوا وخام على زلوا سمعت ناس صحافلنا جن هذا بزهذا أوان زنيها جن جنرال في السهام أنجسن مختل بريزيدنت ناي تجراي جزيهم محدار تجراي أماني لسفان نتوم سراويت أب حاولتي أدراش تيوم يزراربو وميوم زلو سلزي ترجعوا سلاميو بزح نجار زرب زلو بزح حدش نجار استفتر نجار يلن يوم يلمني هزرزر زي نيرو 5 ينايرو إلى أنا خزاروكم عيد لهون نمنتاي ببعلو بتو أما قال زلو تقدلاي هذا ما قال أيوم مسجد الله خوخسم نسوا بعلو خدول الله زرزر بعين زرقية مالتيو كم زيادة بهايلو كاتب هيلو زنجركم تحدى زيتو هيلو تبهال تلو وين تقنصلو وين توسخلو أي هون كاب على كافت هذا اللي وخبابي أنت خدجن متخوينا خاب دجن كاب حاولت متخوينا خاب حاولتي رئيخا بدن بجركا أبعاد نحلها دول اللي إلى يلله ويتمشون أنا وين هذا زله كدول لك عيد هردا يقطعتي لنلو نبخاتهم كنا مسؤولين كشع شعوجن بزح زج أن نجار كم زي الله ترجعي خمس اللي هذا بتعمل أمنه زد صحيف سدد النازل تفوون الله صحيف مسدد النعمل له أنت يمزلوا زلوا يزرع روي يمزلوا بزح نجار يلن عبد تجرايجن بزح شجر سلزلوا دموز يتخفلهم بزحات سلزلوا وأخووني خيل زي زرزرو زي لنحن هذي كن الزارة بين دلن جن خم تقنم هذا تغيير زنبر نايم جمرة جزية كونن أما قال حانت تيتو أنت تتكوست أما قال تكاس على الأيام كله زل علتهم صلاتنا سلزي بزحيتي تشنقوا زرزر أفتح تقصل زلا حانت ساعات وشتي كم زجوركو جيرة كأتو إيه نتو أما قال زنيو تقادلاي جرمن بعلو الزارة بنايو زيا قال لنا أدخلكم هذين كل جن دحنا سلام يوال ونتهزمنا سلام يزلو نايماني سلام يزلو أبا تقراي مسل كام محتاج حد النجار محتاج تجاجي خط زجبر نجارات في التاريخ اليو جن هذه أبا تقراي سلام يزنيه أما قلب بزح نجار استفتر نجار يلن توم صلاتنا أجانينا مززاربو زداجمو كونيلهم بمليونات نتخفلهم زي زرقحو سوشيال ميديا سلزلو عايتي تشنقو ناولكو أبقربا أوان قالي أتولكم حيزالكم كمسية كشعشعكم سمعتي كم تزلكم زلخو قورو كم تزلكم زلخو نتهزمنا من تخرجا بفلاي أمول عالم زل هزمنا أمول عالم زل هزمنا إنه من تخرجا كشنقو وخرعدو وخفرحو تقراي كسأل اختقراي كبتن ديم زللي زلو دس نخيلو من الساعتهم تأخم تقبروا لايك ناقوركم شير ناقوركم نقروهم نادولكم بسلكي ولا يجدتنا أينا فيديو هتسدوا ويلكم من بسلك نادولكم تراجعون نسنساتكم الرجاء ومبر بزح زي تجانا نجار يوس سوشيال ميديا الصحافة زلوا
بونت يزلكم زلهم أيهرسنا هنا زين نقولكم هزوزي أهل النخشة أزغص الجزية سلام دهان وعل دهان حدرو دهر حد ساعات نراقب وي كابات تحصر وي دهر حد ساعات. ciao